السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. الفيديو ديال اليوم مهم بزاف. طلبوا مني بزاف ديال الدراري والبنات في لي كومونتير كيقولوا لي ندير لكم فيديو على البرودكسيون اكريت، كيفاش كنكتبوا نص حجاجي اولا تكست ارغيومونطاتيف. هاد التكست ارغيومونطاتيف مشكل عند بزاف ديال الناس، ديال صحاب الجهوي ولا باك. المهم اليوم جبت لكم واحد لو سوجي اختاريته انا بيرسونيلمون وغادي نخدموا عليه، وانتم تقدروا تطبقوا هاد الخدمه اللي غنخدم معكم على اي سوجي تعطاكم. باش نعرفوا دابور قبل ما نبداو ان برودكسيون اكريت عندنا في لو تكست ارغيومونطاتيف عندنا 3 بلان اللي نقدروا نخدموا بهم. ملي كيعطوكم لو سوجي ما كيحددوش لكم اين بلان باش تخدموا، نتوما كتختاروا اللي كترتاحوا فيه واللي كتكونوا كتقنوه مزيان. المهم كاين لو بلان سامبل، لو بلان كونسيسيف اي لو بلان ديالكتيك. اليوم غنخدموا لو بلان سامبل، وان شاء الله من بعد غادي نخدم معكم لو بلان كونسيسيف وديالكتيك. كل فيديو غادي نتكلم لكم فيه على بلان بيان ديتيرميني باش تفهموه وتشدوه مزيان باش هكذا ما تخلطوش. لو سوجي اللي جبت لكم هو certains pensent que la peine de mort est une solution efficace pour atténuer le taux de crime. Que pensez-vous؟ قال لك ان بعض الناس كيظنوا اولا كيفكروا انه لا كونداناسيون امور ولا الاعدام هو واحد الحل فعال باش اننا نقصوا من الوتيره اولا من المعدل ديال الجريمه. اشنو كتظن انت بالنسبه لك؟ انت اشنو كتظن؟ هاد لا برودكسيون ولا هاد لو سوجي هذا هو المفتاح ديال الخدمه ديالكم. اول حاجه قلت لكم في داك الفيديو اللي سبق ديال لي كريتير اللي كيتبع المصحح واللي ضروري خاصكم تنزلوا تشوفوه، انه ما خاصكمش تخرجوا على الموضوع، خاصكم تقيدوا توجور بلو سوجي. وديجا عندكم 3 بوين فابور كيعطيهم لكم فابور في لورغانيزاسيون ديال الورقه، وبزاف د الحوايج انا تكلمت لكم ديجا عليهم في الفيديو اللي سبق، دخلوا ضروري باش تشوفوا. وحاجه اخرى بالنسبه للناس اللي كيبغيو يتواصلوا معايا في الخاص، غنخلي لكم الانستغرام ديالي باش تقدروا تواصلوا معايا فيه، حيت بزاف ديال الناس كيبغيو يطرحوا عليا بزاف الاسئله وما كيلقاوش كيفاش يديروا. المهم نخلي لكم الانستغرام ديالي بيرسونيل هنايا، تقدروا تدخلوا عندي. مرحبا بكم. الوغ بالنسبه كيقلت لكم غادي نخدموا اليوم على لو بلان سامبل، هاد لي زوطخ بلان غنخدموا عليهم من بعد. هاد لو سوجي هذا كنتمنى تكونوا قريتوه، المهم وقفوا لا الفيديو ولا رجعوها حتى تنقلوه. غادي نخدموا على الشيما او على القاعده الاساسيه اللي كتخدم بها مع الانتروداكسيون. غنبداو دابا بالانتروداكسيون كيف كتعرفوا كاملين بلا ما نرجعوا زعما القاعده ديال البرودكسيون اكيد انه كتكون فيه انتروداكسيون ديفلوبمون و كونكلوزيون. بيان سور في الانتروداكسيون ملي تكونوا كتكتبوا في الورقه ديالكم ما تكتبوش انتروداكسيون وتكتبوا تحت منها وتكتبوا ديفلوبمون لا، سي با لا بين دو ديكرير هذوك العناوين ديال انتروداكسيون دو بوين. المصحح ولا الاستاذ راه عارف ان هذيك انتروداكسيون، سي ا توا دو لوي دير ان هذه انتروداكسيون باش بهذوك الكريتير اللي ديجا قلت لكم. حيت ملي تكونوا تكتبوا انتروداكسيون خاصكم بيان سور تحترموا لا لينيه اللي قلت لكم من قبل، وتكتبوا ترجعوا للسطر وتكتبوا ديروا لو بوين لي بونكتياسيون داكشي كامل اللي قلت لكم. من تبغوا ندخلوا من انتروداكسيون ديفلوبمون خاصكم تخليو جوج سطور خاويين، عاد تنزلوا تكتبوا ديفلوبمون وبلا ما تكتبوا قلت لكم العناوين. هذه امور اللي ضروريه واللي كتلعب دور كبير واللي حتى هي عليها التنقيط، وهما هي اللي كتربحوا على نقاط فابور. الوغ باش نخدموا الانتروداكسيون عندنا واحد القاعده نقدر اللي نلخصها لكم: sujet plus question. هذه باش كتخدموا الانتروداكسيون ديالكم. لو سوجي اللي ديجا كتبت لكم هنا تحطوه في الانتروداكسيون وكتزيدوا عليه لا كيسيون اللي نتوما باغيين تطرحوا. نخدموا هذا. شنو غادي نديرو؟ غادي نخليو جوج مربعات وغادي نكتبوا ديك السوجي اللي عطاونا. certains pensent que la peine de mort est une solution. ديك جوج مربعات اللي خليت نرجع نكتب تحت منهم efficace pour atténuer le taux de crime.
غاديش نكتب كو بونسيفو اللي كتبوا لينا، لا غندير فاصله وغنقول اي دوطخ pense le contraire. Par exemple, نتوما تقدروا تبدلوا، المهم انا كنعطيكم لو بلان سامبل، لو سامبل فيه باش تقدروا تخدموا. تقدروا تاخذوا غير هادشي طبقوا غير هاد القاعده هادي، تعقلوا عليها وطبقوها على اي سوجي تحط لكم. et d'autres pensent le contraire. point. alors هنا كنطرح السؤال la question. alors virgule quel est mon point de vue à ce propos, ou bien inversa. شنو هو وجهة النظر ديالي بهذا الصدد او بهذا الامر ولا بهذا لو سوجي. هنا خديت لو سوجي هو، وملي درت الوغ درت لا كيسيون اللي بغيت نطرح على راسي واللي خصني نكون مقيد انني ملزم ومجبر انني نجاوب عليها في لو ديفلوبمون. هنايا انتهينا من لانتروداكسيون ساهله وبسيطه، وغادي تاخذوا لها لا نوت ديالكم كامله. غير سجلوا معايا هادشي اللي كتبت لكم. كتعاودوا لو سوجي كيف ما هو وكديروا لا كيسيون ديالكم. ندوزو دابا للديفلوبمون. ديفلوبمون اول حاجه كتخدموا عليها لا ريبونس كي قلت لكم ديال على لا كيسيون اللي طرحتوا على راسكم في لانتروداكسيون، كتكونوا مقيدين وملزمين انكم تجاوبوا عليها. ريبونس à la question plus justification de ce point de vue. Justification de ce point de vue, bien sûr, بمساعدة à l'aide des arguments. القاعده ديال الديفلوبمون هي انكم كتجاوبوا على لا كيسيون اللي حطيتيو لراسكم في لانتروداكسيون وكتزيدوا عليها البرهنه او الاستدلال بالامثله وبالبراهين في الديفلوبمون. يعني ندوزو نكملوا لانتروداكسيون اللي ديجا درنا، نكملوا على لو سوجي ديالنا. في الاخر ديال الفيديو غتلقى راسك كتبتي انتروداكسيون كامله مكموله بالقواعد ديالها وبالبراهين وبكل شيء. rédaction غتلقى راسك كتبتي rédaction. alors par exemple شنو كدير pour moi il faut يجب، وكتختار وحده من دوك لي دو oppositions. choisir une des deux oppositions pour plusieurs raisons. وكدير en effet argument 1, argument 2, argument 3. نشرح لكم مثلا في الديفلوبمون كتكتب بور موا il faut وكتختار وحده من دوك الجوج ديال لي زوبوزيسيون اللي طرحتي ديجا في الانتروداكسيون، اللي هي واحد انه كيقول اننا خاصنا نمانتونيو il faut maintenir يعني خاصنا نحافظوا على لا بين دو مور، ودوك الاخرين دوطخ كيديز لو كونترير يعني كيقولوا اننا خاصنا نمسحوا او لا نلغيو لا بين دو مور. كتختار انت وحده منهم وهذا الشيء كيرجع لك انت ورايك الخاص. يعني نقدروا نقولوا انا مثلا غادي نقول ان هذيك لا بين دو مور خاصها تبقى، يعني il faut maintenir. غنقول pour moi il faut maintenir la peine de mort pour plusieurs raisons. On va dire point
غندير اون افي لارغيومون الاول، لارغيومون الثاني، لارغيومون الثالث. ما عندكش ثلاثه تقدر دير غير بجوج، المهم مينيموم يكون عندك زوج. غادي نكتب choisir une de position، غادي نختار مثلا نقولوا pour moi il faut maintenir la peine de mort pour plusieurs raisons. خليتها كما هي هنا، اختاريت غير انني انا افيك هذيك العقاب ديال الاعدام pour plusieurs raisons لعدة اسباب. بوين اون افي نجيب لارغيومون الاولاني. En effet, le premier argument, virgule. D'une part, s'il n'y a pas de condamnation à mort, le criminel, virgule, le criminel ne va pas avoir peur. Et il peut faire plus, par exemple, violer les enfants. Point. D'autre part, la famille du victime sera satisfait du jugement. Ainsi, ainsi, virgule, si la justice ne condamne pas le criminel, la famille du victime ne va pas croire à la justice. يعني هنايا الديفلوبمون ديالنا مقاده مكموله. بور موا بالنسبه ليا خاصنا نحافظوا على لا بين دو مور بور بليزيور ريزون لعده اسباب. اون افي كنبداو باون افي، كنديرو بوين، كنديرو اون افي، كنديرو فيرغول. دون بار من واحد الناحيه s'il n'y a pas de condamnation à mort le criminel ne va pas avoir peur. الا ما كانش هذاك الحكم بالاعدام المجرم ما غاديش يخاف. et il peut faire plus par exemple ويقدر يدير اكثر من هذا الشيء. باغ اكزومبل يقدر اغتصاب، كاين اغتصاب ديال لي زونفون ديال الاطفال، كاين السرقه ديال الاطفال، كاين بزاف ديال لي زيكزامبل تقدروا تكتبوا شحال ما بغيتو، انا عطيتكم غير اكزومبل. بوين دوطخ بار من ناحيه اخرى هنايا كاينه اون افي، كاينه دون بار، كاينه دوطخ بار، وكاينه انسي. هادو لي ليان لوجيك او لي ليان لينغويستيك الا بغيتو وخليو لي في لي كومونتير ندير لكم فيديو اليوم. وهنا بيان سور ما تنساوش انكم تخليو 4 ديال السطور
وترجعوا تكملوا الكتابه ديالكم من هنايا. ربعه ديال الخانات عفوا. Alors, d'autre part, la famille du victime sera satisfaite du jugement. من ناحيه اخرى العائله ديال الضحيه غادي تكون فرحانه ولا غتكون مقتنعه بهذاك الحكم حيت خداو ليهم الحق ديالهم على الضحيه ديالهم. Ainsi, le troisième argument, هذا le premier argument, هذا le deuxième وهذا le troisième. كيما قلت لكم ما عندكمش بزاف ديال لي arguments تقدروا تكتفيو غير بجوج. Ainsi, si la justice ne condamne pas le criminel, la famille du victime ne va pas croire à la justice. يعني إلا العدالة ما عدمتش هذاك الكريمينال اللي هو المجرم، العائلة ديال الضحية ما غاديش باقي تثق في العدالة، ما غاديش باقي تثق فيه، ما غتعطيش باقي الثقة ديالهم، ما غاديش تعطي الثقة ديالها في العدالة. هذا هو لو ديفلوبمون ديال لو بلان سامبل ديال لو سوجي ديالنا، بلان عادي، ديفلوبمون عادية. ديجا كتبت لكم هنايا هذا القاعدة اللي غادي تتبعوا، غادي ديروا بور موا il faut، وهنا كتكتبوا واش نتوما افيك او لا كونتر، وكتكتبوا عدة اسباب. اون افي السبب الاول، السبب الثاني، السبب الثالث. كتبتوا لا ريداكسيون ديالكم وساليتيو كلشي مقاد كلشي مصاوب، ما خاصه حتى شي حاجه. دابا غادي ندوزو لا كونكلوزيون. المهم وقفوا الفيديو حتى تنقلوا هادشي اللي كتبت لكم، وهادشي اللي تقدروا طبقوه على اي سوجي تعطاكم. لا كونكلوزيون ما فيها حتى شي قاعده، فيها البوين دو فيو اللي قلتي في الانتروداكسيون في الديفلوبمون عفوا، كتعاودوا في الكونكلوزيون بطريقه مختصره حيت هي غير خاتمه، وكتكون عندك جوج طرق ديال انك تكتب كونكلوزيون. يا اما كتخليها فيرمي، يا اما كتفتح قوس تخلي اون كاستيون اوفرت في الاخر. باغ اكزومبل غادي نقولوا bref virgule pour toutes ces raisons pour toutes ces raisons il faut maintenir ترجعوش حتى المربعات اللي خليتي لا بين دو مور، il faut maintenir la peine de mort. هنايا بوين، هنايا الا كتبتي حد هنا راه عندك ان كونكلوزيون فيرمي، هادي كامله عندك كونكلوزيون فيرمي. بغيتيها اوفرت غادي تخلي هادشي وغادي تكمل، غتقول مي غطرح واحد الكيستيون est-ce qu'on ne peut pas la remplacer par exemple par une punition dure mais plus humaine. هنا عندنا conclusion ouverte. يعني بغيتيها فيرمي نقول bref pour toutes ces raisons، بسبب هاد الاسباب كاملين، يعني قبل هاد الاسباب كاملين اللي عطينا ديجا في الديفلوبمون il faut maintenir la peine de mort، ou là je vois qu'il faut maintenir la peine de mort، ou là je crois qu'il faut maintenir la peine de mort. point. هنا فيرمي ساليتي، بغيتي تخليها حد هنا وتسد وتمشي في حالات صافي خليها حد هنا ونبينا عليه السلام وراك ساليتي لا برودكسيون كريت ديالك على سلامتك. بغيتي ديرها اوفرت كتب هادشي كامل ودير بون ورجع هنا وكتب مي ولكن واش نقدروا رومبلاسيوها، نرومبلاسيو لا بين دو مور بواحد العقاب اخر اللي يكون دور حتى هو ويكون قاصح ولكن يكون انساني اكثر، حيت كتعتبر لا بين دو مور عمل غير انساني حيت كتقتل واحد الشخص. هنا كتكون طرحتي سؤال وخليتي اون كيستيون اوفرت للمتلقي ولا القارئ انه يفتح قوس اخر ويكتب حتى هو انتروداكسيون اخرى.
يعني لا كيستيون كتولي اوفرت على حساب الناس اخرين، وكتقدر هنا كتقدر انك تخلي القارئ الحق انه يقدر يكتب حاجه اخرى من موراك، وتبقى يبقى الموضوع كيدور وغادي من يد ليد. المهم هنا عندك الاختيار باش انك دير يا اما فيرمي يا اما اوفر. شوف انت اللي مسلكك واللي سهله لك واللي جاتك على البال واللي جاتك على الكانه ديرها. المهم بالنسبه لهادشي اللي كتبت لكم، الا احترمتوه ولا تقيدتوا به اي كيستيون ولا اي سوجي تحت لكم غادي تخدموه بنفس الطريقه بنفس القواعد اللي كتبت لكم. عافاكم خذوا القواعد اللي كتبت لكم وطبقوهم، راه هما الحاجه الاسهل باش انكم تقدروا. حيت بزاف ديال الناس ما تيخليو فين تيقلبوا تيكتبوا، ما تيخليو فين يقلبوا في الفيديو، ولكن واخا هكاك ما ناريف با ابروندر الطريقه كيفاش كيقدروا يكتبوا. اين فوا كيتحط قدامهم السوجي صافي كيتنسى عليهم كلشي ولا كيطير لهم كلشي، ما كيعرفوش راسهم من رجليهم. خذوا غير لي زارغومون عفوا القواعد اللي عطيتكم في الانتروداكسيون سوجي بلس كاستيون. في الديفلوبمون لا كاستيون اللي طرحتو كتريبونديو عليها على دي زارغومون وكديروا بور موا il faut وكتختاروا يا اما افيك ولا كونتر وكتقول على هاد لي ريزون pour plusieurs raisons. En effet l'argument الاول l'argument الثاني l'argument الثالث، وفي الكونكلوزيون كدير داكشي اللي قلتي ديجا في الديفلوبمون ولكن بشكل مبسط في جمله او جوج جمل. بغيتي تخليها فيرمي وقف تماك، بغيتي دير اوفرت زيد اون كاستيون. هذا ما كان سالينا لو بلان سامبل، هذا هو لو بلان لو بلو سامبل. في لي بلان اللي جايين من بعد كنتمنى يكون هذا الفيديو شارح مشروح مزيان ومبسط، حاولت نبسطو لاقصى درجه. كنتمنى نكون نفعتكم وفدتكم ولو بشي حاجه بسيطه. عفاكم الا عندكم شي كاستيون ولا عندكم شي حاجه ما فاهمينهاش ولا عندكم شي لبس في شي حاجه، نيزيتي با دو مو دير في لي كومونتير او لا في الانستغرام اللي غنخلي لكم يا اما في لو لين يا اما في لا بار دانفو في الديسكريبشن او لا غنخليه لكم هنايا، تقدروا تدخلوا عندي. مرحبا بكم. هذا ما كان. كنتو مازال جداد ابوناو فعلوا الجرس باش يوصلكم النوتيفيكاسيون حيت غنحط دوطخ فيديو ان شاء الله. عندكم شي اصدقائكم كيهمهم الامر بارطاجيو معهم لا فيديو وتهلاو في راسكم. و عندكم شي تساؤل كوم توجور خليوه لي كيف قلت لكم في لي كومونتير وتهلاو في راسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.